راح ابدي بالكلام وما اخاف، مثل الرجال اللي قاتل لين ميتين جوع جهالة. مو بس الشرف ما بعته ظل بالبيت، وانت تقول راح تعدل بحاله. بيمن تعدل بالله فهمني شلون؟ اذا سلمت القاصه بيد نشاله، واذا صار الحرامي ينتظر بالبستان، اقرا الفاتحة على العنب واسلاله. خلينا نتحاسب، تعال جاي حساب عرب، قل له وين بيكم الزين حتى انا اقتنع، مو هيك لو لاله. انزل بالشوارع شوف حال الناس، شوف الفقير بالشارع جاي يجراله. ايتام العراق تريد خبزه تعيش، النوب تخلوها تدور قواطي بنص الزبالة. مأساة الشعب من هالنفط والله، كل ما يزيد سعره يزيد هلاله. 10 سنوات مرت بس كذب ووعود، من كثر الكذب ملوا القواله. ويواعدنا السياسي على الفضائيات، خيعون الشعب بيكم والف نياله. يطلع لي يتحدث باسم الدين، يطلع لي يتحدث باسم الدين، ولو قارون يمكم ينكتب ياله. قلت لنا الكهرباء والاوضاع تنعدم كم شهر، وهاي السنة 10 اكو ناس ترى مقابلاله. وقلت لنا الحصة وصلت للميناء، اخلنا الحرامي وحزبه غطاله. وانهزم هذاك اللي بالتجارة يبوك، وانهزم هذاك اللي بالتجارة يبوك. هسه قاعد بلدن مرتاح وواحد يدناله، لان الباقي مو هواي، لا مو هواي، بس 7 مليارات، وهذا القضاء بين استقلاله. قارنوا بالله الرواتب في وطن فرهود، قارنوا الرواتب في وطن فرهود، وانتو اختاروا واحد نحسب امواله. من راس الهرم وانزل على الباقي، وشوفوا ايش قد منا من ربعه ومن امثاله. وشوفوا احلى شي هاي الشغلة سميهم العجائب، ثلثين الشعب العراقي كلها عطاله بطاله، لا منافع لا رقابه لا نزاهة. نشوف خصصها السياسي كلها الصهره والعياله، وتجاوز منها الكذب ومنها المعقول ومنها ولا واحد تحضر بباله. عمارات بفرنسا ولدن والخدم والذهب براله. وانت تقول لي مصطفى اسكت، قل لي اسكت ليش؟ قل لي اسكت ليش اذا الشعب ضحية وانت كتاله؟ كافي يا شعب نظل هيك مثل البعير، يحملون علينا الذهب وينطونا نخاله. باكر انتفاضة ولازم تعرفون، اذا هد الشعب بوجه الظالم منو يقدر يوقف قباله؟ روح شوف الدول كلها راح تتعالى الاصوات وتتعالى، ما يلحقك لا اوباما ولا دول تحميك ولا حتى العشيرة ولا ابن خاله. طز بالكل من الالف للياء، ما استثني واحد ظالم من هالحثاله. لو شفت الموت لا تنطل الظالم صوت، انتخب اللي يحب شعبه والظالم لا تنتخبه. انتخب اللي يحب شعبه والظالم لا تنتخبه، لا تظل دومك مظلوم، شد حيلك يلا وقوم. يا عراق شفنا احنا اشكال رجال واشباه رجال، يا عراق شفنا احنا اشكال رجال واشباه رجال. جربناهم وعرفنا اللي يحبنا من اللي ما يحبنا، جربناهم وعرفنا اللي يحبنا من اللي ما يحبنا. مثل ما نرضى بيوم، شد حيلك يلا وقوم. ما نريد هذا ولا ذاك، نريد بس اللي يهواك. ما نريد هذا ولا ذاك، نريد بس اللي يهواك. اللي يتعب لعيون اهله ينتخب فرات ودجله، اللي يتعب لعيون اهله ينتخب فرات ودجله. بالذل ما نرضى بيوم، شد حيلك يلا.